صراحة ما بعرف، لسه خلص مدرسة من صفي، بس لا الحمد لله كونت صداقات حلوة، في كثير بنات بجننوا صراحة. انت وحظك اللي هي الشغلة، عرفتي؟ هو ايه. الحمد لله، شكلي انا ما عندي حظ بالاشياء. Guys، المسكرة اللي بستعملها كثير بيسألوني عنها، شارلوت تلبري، كثير كثير حلوة ما شاء الله. حلو ولا لا كثير حلو، كثير كثير بحب المسكرة، وصار لي زمان بستعملها، يعني هاي تاني مسكرة ولسه في وحدة ثالثة مخبيتها عشان استعملها كمان بس تخلص هاي المي. عن جد بتكثف وبتطول، مع انه هي بحسها بتكثف اكثر من التطويل، بس بتعطي طول يعني شوي. هلا هلا انا بعد هاي بحط مسكرة فنتي بيوتي مشان اطراف الرموش تعطيهم لون اكثر. شو كنتي تحكي؟ كنت اقول هي بتكثف، بس ما شاء الله انت already رموشك طوال، فبتعطيهم اللون شوي. الله يسعدك. انت بتكملي. لا هاي مو مدح، هذا واقع. لا انه يعني okay ماشي. قلت تزعلي ولا تضحكي؟ عن جد. Okay، I think انا خلصت. Guys، انا نفسي المرة اللي تخلص قبلي. بس يا حبيبتي، بس حبيبتي خلصت شعري قبلك، انا شعري جاهز. وانا جاهز. انت لا بدك تفكي لسه. طب ما انا خلصت make up قبلك مشان افك ونخلص. ما خلص، ما خلص مع بعض يعني. بس يا جماعة هو فعلا لا، انا دائما بتخلص قبلي، ما بعرف ليه، في سر بس لسه ما اكتشفته يعني صراحة. وانا ما اكتشفته، نفسي اعرف ليه يعني، مع انه انا كثير بمطمط. انا بمطمط كثير، بمطمط وضيع وقت. Guys، كثير متحمسة، لان تعال نسوي بروفا يلا. تقول قلبي هالمشي قربي علي شوي، تقتلني هالنظرة أنا، شو هالعيون هاي الجمال يا دي، قولي لي بس ازاي لك اوتنا الضحكة دي. بحبك يا عمرن قلبي انا style الغزال. يقبرني رمش العين، رمش العين. بعدك حدا ما في حدا يفداها نور العين. من كم سنة دايب أنا فيكي يا أحلى عيون، انتي هنا بحضني أنا ملكة جمال الكون. تن تن تررر تررر. مع النغمة حافظين لهالدرجة. لك بست الوردة على خدها. شو؟ ولا يمكن أرضى يشمها غير هي. خلاص كده بقى كلها على بعضها. انت بتاعتي. بست الوردة على خدها. ولا يمكن أرضى يشمها غير هي. خلاص كده كلها على بعضها. شوف نحن على الآخر. بوعدك أتحدى الكل عيونك ولهذا الجمال، بوعدك أنا والله يا عمري وعد رجال ابن رجال. بحب المقطع. وعد رجال ابن رجال. موت روحي مشان عيونك. هاي هاي أحلى شي الغنية كلها على عيون، وأنا صراحة حاسة إنه بتقصدني أنا يعني، لأن عيوني كثير حلوين. معقول لك معقول انساك مع شو؟ كل وحدة بتغني غنية. كل وحدة عن جد. Okay لسه بدنا حفلة يلا ناس. نسألك عن ال timer. يلا اسأليني. كم مواليد؟ شو لهالدرجة؟ شو أكتر لون بيحبه؟ أكيد مثل لوني أبيض أكيد، يعني هو بيعرف لأنه أنا شو بحب. بحس لا، بحس جوه أصفر أزرق فاتح هيك ألوان. ممكن أصفر أو أسود، أنا بحس أغلب وقت طب بلبس بنسأله أسود. ونشوف. صحيح، بروح بسأله هلا. أنا وياه best friend أصلا. صح طبعا. أحلى شي بضل أبعث له خاص ما بيرد علي. ممكن تعطيني بس الهاي؟ كيف ما بيرد عليكي؟ اعطيني اعطيني. ليش يرد علي؟ طبعا بيرد عليكي. هو ما بده يرد لأنه بيخجل. صح إنه أنت يعني يكون رده مو ظابط. صح، بحس هيك إنه كثير يعني بيعطيني قيمة. أنت number 1. أنت number 0. أنت الأولى يعني. إيه إنه قبلك. أنا بفهم عليكي. Guys المسكرة. يعني شو رأيك بالهاي؟ أنت بتاعتي. وسط الوردة على ولا يمكن. جاني اتصال مهم. أسكر يعني؟ ألو؟ Bye. Okay لا أنا خلصت الاتصال مهم. جماعة الاتصال مع مصطفى. دايما مصطفى بيخرب علي ستورياتي. حتى لو ما اتصل لي بيتصل لنا. عاصف كثير بصور أنا يعني. وكثير بخرب. وسط الوردة على خدها. الستوريات اليوم بعبارة عن أغنية الشامي بتاعها. لا عن بوست الورد. بس هات المقطع. Guys بالله عليكم شاركوا برموشي، حبيتوا المسكرة؟ وكيف بحط المسكرة؟ أنا صراحة كثير بحب، بحس المسكرة والرموش أكثر شي بيحلوا ال make up. لا وجهك بيحلو. خلاص. Okay الحق علي أحسن. لك إنه خلاص. Okay سوي لي الطاقة. شو الحياة؟ شيلك معاني من روحي مش أخيرا ماشي؟ هذا شيء. هذا شيء اخنقك؟ لا انا حابة احضر الحفلة اليوم صراحة. روحي. اول مرة لين بتسوي لي طق ما بتقلي ارفعي شعرك، اول مرة بالعالم. انه شو يعني؟ كل ما تسوي لي طق بتقلي ارفعي شعرك. انا بكون معصبة. okay لين شوفي لي مرة مرة. okay شوفي لي ضابط.